ما شاء الله عليك مالك طماع بنوب. ابدا. Excellent. والله مالك بلهموطي الا شوي. جدا معقول. ما شاء الله، الله يرزقه. يلا الشباب. شو نحجز ticket على اسطنبول؟ نص السنة. هاي BM بيكو بلا سوريا. لا لا لا، دقيقة شوي يا ابو الشباب، لا تغلط اذا بتريد، اذا بتريد من بعد اذنك، نحن بنحبك بنحترمك، ما بصير تغلط علينا اذا بتريد. لا لا ما بصير. تركيا، ها؟ ابن سوريا، ابن ايه يا حبيبي، ايه يا عمري، ايه كيفك؟ ابن سوريا. ايه حبيبي. بياتي تاج راسك. على راسي والله، تحياتي لك ولإله يا عمري، والله على راسي والله حبيبي، حبيبي الله يسعدك. ايه ايه غصبا عني، ايه ابن سوريا حبيبي والله. السلام عليكم، كيفكم؟ ابن سوريا التاج راس البياتي. لا لا، ها علقت لك، علقت، عود حلها هلا، روح. ايه علقت خلص هلا، هلا بدها صار بدها المختار البيسي هو والختم تبعه حتى تنحل. هلا بنشوف. يلا اخواتي شيراتكم من بعد اذنكم. خلص توك العالم لك اخ، خلينا نلعب.